السلام عليكم اخوتي. نكمل معكم ان شاء الله دابا اكزرسيس 5 دي واحد. دونك ها هو المعطيات كالتالي. عاطينك شنو؟ عاطينك لو طو ديبارني، هو الرمز ديالو هو تي اكس اس اي نقطة، و طو دانفيستيسمون هو تي اكس اي هاد اي هنا في التالي هي بحال ديك الطي، واحد المتغير باش نمثلو بها راه متغير. هاد جوج لو طو ديبارني و طو دانفيستيسمون باش بيهم راه متغيرين، بحال داك كتقول بحال تقول إكراك تي. ها هي الموديل سامبل هو هذا، هو دي اكس اي. هاد لو طو دانفيستيسمون كيساوي 0.85 بلس هادي هي داك هي ا زيرو، هادي هي ا زيرو، وهادي هي ا واحد، هادي ا واحد، هادي وهذا هو داك اكس. حنا كنكتبو اكس تي هي لو طو ديبارني، تي هي اي صافي زائد لي غير. دونك شنو طالبين منا في السؤال؟ قالك كاين لا فالور استيمي du taux d'investissement moyen annuel pour un taux d'épargne. عاطينك هادو هما لي طو ديبارني دو 10%، 15 اي 20%. شنو طلبوا منا نحسبوا لا فالور استيمي. حداو معايا اخوتي، قالك لا فالور استيمي. دونك ما يمكنليش نجي هنا نيشان نعوض لان عندي هنا لي غير. دونك قالك لا فالور استيمي لان ديجا هاد لي بورسونتاج عاطين غير استيماسيون. دونك حنا نقلبوا على لا فالور، على لا فالور استيمي ديال لو طو دانفيستيسمون انويل موين بالنسبه ل 10% دو طو ديبارني 15 إلى 20%. تو سامبلومون غادي نشد هاد الموديل سامبل، غادي نستيميه كما شفتو مسبقا. استيم راه ساهل، ما كنستيموش حاجه، كندير عليها الشابو. دونك باش تولي بحال ا زيرو مثلا، تولي ا زيرو شابو استيماسيون. ديجا ما عاطينك دي فالور، عاطينك ا زيرو شحال و ا واحد شحال. دونك هي 0.85 زائد 0.623 لو طو. هذا هو لو طو ديبارني، لو طو ديبارني اس اي. صافي هذا هو الموديل. بقى لي ديك الساعه شنو ندير؟ نبقى نعوض هاد 10% هو لو طو ديبارني استيمي، نبقى نعوضو هنا، ولا فالور لي خرجت لي هو لو طو دانفيستيسمون موين انويل لي بوغ شاك بورسونتاج عطينا. صافي هاد نشد البورسونتاج هذا نعوضو هنا، 15% نجي نعوضها هنايا، 20% نعوض هنا. نبقى اشاك فوا خاصها تخرج لي شي فالور ديفيرون من قبل. مثلا نشوف نعوض شي وحده. مثلا ناخد دابا ناخدو 10%، نقولو سي اذا كان لو طو ديبارن كيساوي شحال 10%، الوغ غنشد 10% نعوض هنا. الوغ شحال خصو يكون عندي لو طو دانفيستيسمون، شحال خصو يخرج ليه؟ ايسيمي، ما تنساوش هادي ايسيمي عفاكم، كيساوي خصو يخرج 0.85 زائد هاهي 0.623 مضروبة في ديك 10%. 10% هي 0.1 هادي هي 10%. دونك شحال في التالي خصها تخرج؟ طو دانفيستيسمون استيمي خصو يخرج 0.73. صافي ها شحال خصو يخرج، انا حسبتها ديجا. ها شحال خصها تخرج لكم. هذا كنظن السؤال باين واضح. نفس الشيء بالنسبه بالنسبه ل 15%، بالنسبه ل 20% نفس الشيء، نفس الطريقه تعاودوها. بغيتو 15% 20% تحسبوها نفس الطريقه بلا ما نعطيكم الجواب انا. ديروها راسكم. دونك دوزيام كيسيون شنو طالبين منا؟ في دوزيام كيسيون شنو طلبوا منا؟ لا كاليتي داجوستمون دو موديل. دونك وعطينا في المعطيات قبل ما ننسى، عطينا اخ كاري كيساوي 0.99 واحد قريبة لواحد. عطينا هاد لا فالور ديال ار كاري.
لان في الكومونتير كاليتي داجوستمون دو موديل باش نكومونطي على الموديل خص هادي لابد تكون عندي هي هادي بعدا خصها اما تكون هادي ار كاري ار كاري ار ماجيسكول كاري ولا تكون عندي الكوفيسيون دو كوريلاسيون داك ار اكس ايغريك اونتر دو فاريابل او موان خص يكون واحد من هاد الجوج خص يكون عندي باش نقدر نكومونطي. دونك مثلا نعطيكم مثلا شي كومونطير من عندي. دونك تقدر تقولوا مثلا انا تقول انا عندها هادي عندي ار كاري كتساوي قريبه لواحد. دونك لا كاليتي داجوستمون اي بريسك بارفي. لان علاش بريسك بارفي؟ لان ماشي كتساوي واحد، بارفي هي كتساوي واحد وهادي راه 0.99 991 يعني قريبه لواحد بريسك بارفي. دونك تقولوا مثلا لا كاليتي داجوستمون اي بريسك بارفي. La droite de régression permet d'expliquer 0, la droite de régression permet d'expliquer c'est de 90.1% de la variation du taux d'investissement TXI en fonction du taux d'épargne. Donc كي كتلاحظوا ديما عندك وحده عندها علاقه بالاخرى بحال لو طو ديال لو طو دانفيستيسمون متعلق بلو طو ديبان. يعني كل ما كتغير لو طو ديبان كتغير معاه لو طو دانفيستيسمون. كنتمنى صافي هادشي اللي كاين. كنتمنى يكون هادشي واضح. الا كان شي حاجه ما مفهوماش كتبوا لي شي كومونتير.